وانا هذا الحل الوحيد عنده ال 45. اضرك والله. طفي القلوبات مالتك لك. الظاهر هذا يخوف. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون اخوكم؟ على ما اتوقع حلقة جديدة مصدقيه قريبه مع لعبه لونسي ساينترويدس، يعني ما اعرف، بس يعني الشيطان يقصده وهيك شيء، ما افتهمت هالكلمات. لكن اذا هاي اللعبة طبعا demo ومن النسخة المغلقة، يعني مو كل واحد عنده الرابط، بس الرابط مال الصفحة بالوصف اذا تحجون اياه ممكن يعطيكم الرابط اللعبة المطوره. فخلينا نقول new game، خلينا نلعب. هاي اللعبة تحتوي على فلاشات ومشاهد من الممكن ان تكون مخيفة. شيطان game، انا بعطوان، انا ما اخاف من احد، الناس ما تخاف من عندي. okay مو كل شيء يخافون من عندي، بس شوي الجو شوي هنا مريح. لكن حبيبي الله، هنا رسالة. أردتك أن تعلم إني سأتي إلى البيت متأخر، سأتي إلى البيت متأخر. إذا أنت أتيت مبكرا أرجوك أن تترك الأضوية مشعولة، يعني مشعولة تترك الأضوية مفتوحة يعني، وحاول أن تذهب إلى النوم قدر استطاعتك. مع حبي ماما. ماما ذبت لها رسالة، تحبين ماما؟ ادري بيك، ادري بيك. ما ذب الزبالة ماما، هاي الزبالة اللي خلتني لي هنا ما ذبها ترى، ما ذب الزبل. بعدين بس. okay. برق ورياح ومطر تكتك. الو بيت ماما؟ بلس. هاي شنو؟ مغلق. شنو؟ واوي واوي واوي، باب مغلق. جميل. ذن الظهر البيوان كلها مغلقة اللي بيها شو يسمونه. حبيبي وانت بعيد. wow الله، اثنين خواتي يلعبون وكو طناطلة ثلاثة وراهم. جيد جيد جيد. هذا وين قاعد؟ قاعد على فد. اوه nice نايسيون حبيبي. هاي شنو هاي؟ الله اقدم لكم هذا ابو، هذا الام، هاي الام وهاي الابن، وهاي اقدم لكم العائلة الكريمة. هذا انا صغنوني. الله جميل جميل جميل. لا هاي العائلة كذب، لا اعرفها لا تعرف شنو العائلة الجايفه، انا لا اعرفها ولا يعرفوني. لونسي شنو هاي؟ شنو هاي؟ oh shit، صار بيها كتل وقطع عروس. حبيبي ما تروحش. الله جميل جميل. هاي شنو؟ شخابيط. الله بيت حلو يعني، ابد مو مخيف، مو مخيف ابد. ماكو احد؟ ماكو اقول لكم ماكو احد بالبيت. ما تسمعون اذا اعيط؟ اقول لكم ماكو احد. شلون ماكو احد وانا اعيط؟ لا تعيطون لكم ترى والله ارمي. oh shit انا اسف، شفت في شيء اسود. انا اسف، انا اسف، حقك علي، انا اسف. shit كافي للدفع. oh shit، هاي الباب الثاني المغلق. شنو هاي؟ هذول ايش قد حلوين. الله شنو هاي؟ جميل جميل. okay ما اقدر افتح الجرارات. شنو هالباب؟ اوه رزالة. جميل جميل. ما اقدر افتح ذني، ما اقدر افتح جرارات. هاي مغلق، يصير هذا المفتاح، او على الاغلب يراد للدفع، على الاغلب يراد المفتاح. شنو؟ والله فتحت. شنو؟ الله بدكم صغنونه حيوانه قامت تقطع الروس مال العالم. اوي okay مو خوش شغله. اوه هاي مفتاح. خير اخذ المفتاح، مشقيت قلبي. nice nice. المفتاح كان على الطاولة بس انا ما شفته. نجرب هذا الباب. الله علي يا سميري انت، I love you. okay. شباب، طبعا بس انضربت اللعبة هنا ورجعت عدتها من جديد، ف yep كرشت ابو الديما. Slender Man هذا شفته قبل شوية جوه. الله يضيع حظكم. شنو هاي؟ لوحة بيها X. بشرفكم ايش كبرها ايش قدها بيها لوحة بيها X. الله يطيح حظكم. حبيب بوب. وش ترى مفتاح؟ لحظة، لوحة صورة بها X، يعني لوحة بها X. لكاني اخبل. حبيبي ما تروحش بعيد يا حبيب. هاي مو X بس تشتغل. ايه لكاني اموت، اقبل، اموت على روحي. هاي شنو؟ جميل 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 جميل. هسه راح نفتح الباب. حبيبي ده على ال PlayStation 4، حبيبي ده العب بال PC ولا تغار. I love you. السلام عليكم. شلون شم النيل؟ تحياتي، الله يخليك الله يسلمك. خوش ملاعب عندك، عاشت ايدك، ربيهن خوش مربيتهن زين. يلا okay cool، bye bye. ام النيل اجراي مركبين الساعات بش اسمه؟ انا هذا الحل الوحيد عنده 45. اضرك والله. طب القلوبات مالتك لك؟ الظاهر هذا يخوف. قيمي مو تروح قيمي. الله I love me I love me. باب مقفول. صار عندنا بابين مقفولات. شيل هي الزبالة هذه. صار ترى وين سمعت الباب دي عندك؟ شباب برا هم زين ورا السياج. قوة كم وزن الجرس. بيت مستر جني تفضل. شيب ماكو احد غلط. الله يخليك والله ما اتحمل. وش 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 افرد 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 افرد. راح يموتوني راح يموتوني راح يموتوني والله راح يموتوني. oh shit مستر جني طب البيت. لا لا مستر سلندور قاعد يدور. افتح الباب، افتح مجرة، افتح اصخام. شو لازم اروح على مستر سلندور؟ هلا الباب ينسد بكيفه. هلا مستر جني، الله يساعدك الله يخليك. الباب ما ينفتح، جيد حلو الله يخليك. هلا حبيبي مستر جني. جيد جيد الباب ما يفتح. وشت اللاصد اللاصد اللاصد. وانفتح الباب. جيت. وش مفتاح اخذه. افتح الباب. اوه هالمفتاح مو مالته. افلت. والله هذا الباب يجوز ينفتح. مو هذا الباب، غلس. اوه يجوز الباب اللي فوق. قاعد يزوع. لا. Oh shit. اوه، ورايا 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 شباب. نتبع نتبع نتبع. Okay، هذا الظاهر لازم ما اباوع عليه. من يقولكم شغلون الاغاني؟ ادري انت جني قاعد تلعب بالمسجل مالتي، ما اسمح لك اني. اذا انت جني فجني على روحك. حلوه جني على روحك هو. I like it. همين شنو؟ انا لقيت مفتاح. انا لقيت مفتاح. الباب مقفول اكيد، اكيد مقفول. قلت لكم هذا مشكلة. اوه، المفتاح مال الباب الفوق. اوه، الباب ذاك انفتح ولا انتبهت له. لا تقول هالباب. هالباب مال ايه فهم. جي جي جي. حبيبي حبيبي، الله يخليك مستر جني، الله يسلمك، الله يوفقك، الله يخليك، الله يعطيك حبيبي انت. ورده مال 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 مال. Okay. الله، شنو هاي؟ اوه، قمت اخاف. شنو هذا؟ باب باب، افتهمت. اوه oh shit oh shit، افلت افلت. حسيت بشرفي. Okay، نسوي استحاب سريع. شنو؟ Okay، جيت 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 جيت. هي الوضعية صارت زراب بعد. خربت هي بعد. خربتي، ماكو فاتحة. والله جيت على هذا الباب عبالي ينفتح. عمي انا لوتي يا ابو عطوال، جيت على هذا الباب طلع لي ذاك الباب. المهم يعني امشي. هاي شنو؟ Pride شنو؟ Pride to be few days before، قبل الزواج بأيام قليلة. Her future husband was away from a business after her coming back he is soon to be wife. اوه، واحد متزوج وحده، بس قبل ما يتزوج بايام قليله زوجته توقفت، يعني لقوها، ما لقوا ملابسها مال الزواج ولقوها مفقوده، ومن هذا اليوم الشرطه استمرت بالبحث عنها المتزوجه. الزواج شعله يا بال المتزوجه، من انا على ابوها لا حتى زواجها. انا هي بجوز نزمت ويا عشيقه، جوز نزمت فشي وحده ادب ما تخاف من الله، جوز من هزمه ما ادري وايش عليه. ما يفتح ما يفتح. اوه، انا مو اني، ترى انا اشاقه وياك. يا ابو صالح شباب، نهايه الحلقه ان شاء الله بعد تكون لعبه الرعب القصيره والحلقه الواحده. اذا عجبتكم الحلقه واذا حابين لعبه جديده خلوا like واشتركوا بالقناه، وايضا كتبوا اسم لعبه معينه وعليها like، اللعبه اللي عليها لايكات اكثر ان شاء الله راح افكر العبها بالقلم. كان معكم علي بعض بقدر، ان شاء الله الحلقه الجايه بكت العب لكم عفوا رجل انتحاري. مع السلامه، bye. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.